قول اسمه. خلنا كلامي. نروح المجلس الأمة ونجتمع وبعدين نروح الوزير الداخلية وبعدين نروح المجلس الوزراء وبعدين أنا ثني على كلام مبادرة ناصر 30 رجال يجتمعون ويسكرون ملف الجويهل بالطريقة اللي احنا نشوفها. لا نحترم أي واحد. لا يقولون قانون، لا يقولون مجلس أمة، لا يحميه تحميه. طير الرياكين. لذلك ناصر عايد اسمع خليني اكمل لك. كل قبيلتهم ثير. دعاكم ناصر عايد يوم الخميس عند بوليته. كل قبيلتهم ثير. وال30 هذول كلهم بوجيهنا يسكرون ملف النذل واللي وراه.